اليوم نتكلم على موضوع لم يتعرض له إمامنا ابن الجزري رحمه الله تعالى صراحة في المنظومة الجزرية، ولكن لا بد لقارئ القرآن من هذا البحث الذي سنذكره اليوم ونتكلم عنه، وهو ما يسميه القراء إتمام الحركات. إتمام الحركات. في الحلقة الأولى من هذا البرنامج أيها الإخوة قلت لكم إن عناية الأمة خلال الستة القرون الماضية بمنظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه لإمام القراء وحجته محمد بن الجزري، سبب هذه العناية أن هذه المنظومة أولا لإمام معتبر جدا، ثانيا أنها حوت جل أحكام التجويد، ولم أقل كل أحكام التجويد. فجل الأحكام، إذا بقي بعض الأحكام لم يتعرض لها إمامنا الجزري في منظومته، ومع ذلك فلا غنى لقارئ القرآن عن معرفة هذه الأبحاث. من جملة هذه الأبحاث بحث اسمه إتمام الحركات. وما معنى إتمام الحركات؟ نحن نعلم أيها الإخوة أن اللغة العربية فيها 29 حرفا هجائيا منطوقا. لو أخرجنا من دائرة الكلام حرف الألف لأن الألف لا تكون إلا ساكنة ولا يكون ما قبلها إلا مفتوحا، بقي عندي 28 حرفا هجائيا. هذه الحروف 28 أو 28 كل حرف منها ممكن أن يعتريه 4 حالات. كل حرف إما أن يكون ساكنا أو مفتوحا أو مضموما أو مكسورا، إما ساكن أو مفتوح أو مضموم أو مكسور. إن كان حرف الهجاء ساكنا كقولك أف، أش، أح، أخ، إن كان حرف الهجاء ساكنا خرج من مخرجه الأصلي ولم يصاحبه أي شيء آخر، كما رأيتم الآن أس، أح، أخ، مع الحرف لا يوجد عمل ثان. إن كان الحرف مفتوحا كقولنا با، قا، خا، شا، سا، زا إلى آخره، خرج الحرف من مخرجه الأصلي وخرج بعده مباشرة، وأؤكد على كلمة مباشرة، مخرج أصل الفتحة، والفتحة أصلها الألف. في اللغة العربية أيها الإخوة عندنا صوت مد طويل هو الألف والواو والياء، وعندنا صوت مد قصير هي الحركات. يعني ألف قصيرة بدل ما يقول ألف قصيرة يقولون فتحة، بدل ما يقول واو قصيرة يقولون ضمة، بدل ما يقول ياء قصيرة يقولون كسرة. لو أخذنا مثلا فعل كتب في اللغة العربية وأردنا أن نكتبه، نكتب كتب، كاف تاء باء، ونضع على الكاف فتحة وعلى التاء فتحة وعلى الباء فتحة، أليس كذلك؟ لكن لو أردت أن أكتب ذلك بالأحرف اللاتينية مثلا فسوف أكتب 6 أحرف، سوف أكتب كي اي تي اي بي اي، يعني 6 أحرف. بدل ما أكتب الفتحة سأكتب حرفا هو حرف الاي بالإنجليزية أو الآ بالفرنسية. إذن الحركات في الحقيقة حروف قصيرة جرت العادة عند العرب ألا تكتب في الخط، جرت العادة لكنها منطوقة. لما نقول كتيبة، كتيبة، أنا لما قلت كو نطقت بعد الكاف واو قصيرة اسمها ضمة. تي لما قلت تي نطقت تاء وبعدها ياء قصيرة اسمها كسرة. با لما نطقت الباء المفتوحة نطقت باء ثم أتبعتها بألف قصيرة اسمها فتحة. هكذا لغة العرب، فالحرف العربي إما مفتوح أو مضموم أو مكسور أو ساكن.